دونك اليوم غادي نحاولوا نهضروا على لي كوردوني اولا الكالكول ديال لي كوردوني. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هما لي تيب ديال لي كوردوني اولا الانواع ديال لي كوردوني اللي هما بالعربيه كنسميهم الاحداثيات. دونك شنو هما عندي الاحداثيات؟ دونك اول حاجه هما ان الاحداثيات هما دي زيليمون اللي كيخليوني انني نبوزيسيوني واحد لو بوين، يعني نعطي واحد لا بوزيسيون اكزاكت ديال واحد لو بوين، وبالتالي كنقدر نقول بان لي كوردوني ce sont des éléments qui nous permettent de donner l'emplacement ou la position exacte d'un point. Donc les types ديال les coordonnées. Donc اول type ديال les coordonnées اللي كنا ديجا شفنا هما les coordonnées géographiques. وقلنا بان هاد لي كوردوني جيوغرافيك هما عبارة على دي زونغل. دونك هاد لي زونغل اللي سميناهم لا لونجيتود دونك لونجيتود اللي عطيناها لوندا اي لاتيتود اللي سميناها في. وقلنا بان هاد لا لونجيتود ما هي إلا comme définition, c'est l'angle que forme le méridien de lieu avec le méridien origine. Ou la latitude, c'est l'angle que forme le vertical de lieu avec le plan de l'équateur. Donc هذا déjà شفناهم، هذا هو النوع الأول ديال لي كوردوني. دونك قلنا لي كوردوني جيوغرافيك. دونك هاد لي كوردوني جيوغرافيك هما دي كوردوني انترناسيونال. دونك اللي هما مونديال، يعني كيخدم بهم لو موند كامل، يعني الدول كاملين كنخدمو حنايا بهاد لي كوردوني جيوغرافيك اللي هو واحد لو سيستيم معترف به دوليا. دونك الا خديت انايا واحد لي كوردوني جيوغرافيك ديال واحد لو بوين، انا في المغرب وعطيت مثلا خديت لي كوردوني جيوغرافيك ديال واحد لو بوين في الماروك، وصيفطهم مثلا لواحد في لاميريك اولا في فرنسا اولا في اي دوله من الدول. دونك اين فوا غادي يدخل هاد لي كوردوني في واحد لو سيت مثلا ديال بوزيسيونمون، دونك اوتوماتيكمون غادي يعطيه لومبلاسمون ديال لو بوين في المغرب اكزاكتومون. وبالتالي كنقول بانني راني خدام في واحد لو سيستيم اللي هو انترناسيونال. دونك هذا لو سيستيم الاول اللي هو لي كوردوني جيوغرافيك. دونك كنجي لي كوردوني الثانيين اولا لو تيب ديال لي كوردوني الثانيين اللي هما لي كوردوني كارتيزيان اولا كنسميهم ريكتانغولار. دونك لي كوردوني كارتيزيان اولا ريكتانغولار هما اللي كنرمزو لهم حنايا باكس ايكال. دونك وهادو هما اللي كيهموني انايا. هاد لي كوردوني كارتيزيان اولا ريكتانغولار دونك هادو كنخدمو بجوج ديال لي سيستيم. دونك شنو كنعني انايا بسيستيم؟ اين فوا كنهضر على سيستيم دونك كنهضر على روبير اللي كيكون معرف بلوريجين ديالو وبلاكس ديال ليكس وبلاكس ديال لي زيكريت. دونك هاد لي سيستيم عندي جوج ديال لي سيستيم اللي من بعد غادي نهضروا عليهم. دونك عندي لو سيستيم اللي غادي نسميه لو سيستيم لومبير، دونك اللي هو واحد لو سيستيم ديال لي كوردوني اللي هو ناسيونال اللي كنخدمو به حنايا خاص بالمغرب. وعندي واحد لو سيستيم اللي هو كنسميه لوكال. دونك لو سيستيم لوكال شنو هو هذا لو سيستيم لوكال؟ هو انني كنخدم في واحد لو روبير اللي انا كنعطيه من عندي، يعني انا كنكري واحد لو روبير من عندي وكنخدم بلي كوردوني انطلاقا من هذا الروبير اللي كنحط انا. اما لو سيستيم لومبير فهما لي كوردوني اللي كنحطهم انطلاقا من واحد الروبير اللي ديجا محطوط واللي كنا ديجا هضرنا عليه، اللي هما هاد لي روبير اللي خدينا في لا ديكومبوزيسيون ديال
هاد لا زون لومبير الكاتخ زون، وقلنا بان راه ديما كاين عندي هذا لاكس ديال لي زيكغيك وعندي لي زاكس ديال لي زيكس، سا ديبون على لا زون اللي كاين فيها. وبالتالي راه كل زون عندها لو روبير ديالها، ولكن هاد لي روبير كامل سون دي روبير اللي كنخدم بلي كوردوني اللي كيعطيوني هما دي كوردوني اللي هما لومبير ديال المغرب. دونك هذا بالنسبه لي كوردوني لومبير. دونك راني كنلقاهم انطلاقا من واحد لو سيستيم اللي هو لو سيستيم لومبير، اللي هو واحد لو سيستيم داكس ديال لو ماروك اللي كنا ديجا درنا له هاد لا ديكومبوزيسيون هادي. دونك هادو بالنسبه لي كوردوني كارتيزيان. كنجي لاخر سيستيم او لاخر تيب ديال لي كوردوني اللي هما لي كوردوني بولار. لي كوردوني بولار ما هما الا كان عندي لي كوردوني كارتيزيان هما اكس y، وبالتالي لي كوردوني بولار غادي يكون عندي هما ديستانس بلس انغل او لا ديستانس بلس جيزمون. دونك راه لا ميم سوا انغل او لا جيزمون. دونك هاد جوج ديال لي زيليمون اللي هما لا ديستانس لونغل او لا ديستانس جيزمون، هادو هما اللي كنسميوهم لي كوردوني بولار. وبالتالي هاد سوا هاد الفا في او لا اكس y او لا ديستانس اونغل او لا ديستانس جيزمون، هادو دي زيليمون اللي كيمكنوني انني كنلقى لا بوزيسيون ديال واحد لو بوين. وعندي كل بوين عندها دي سول كوردوني، كل وحده عندها لي سول كوردوني ديالها. ما كاينش يعني دو بوين اللي عندهم لي ميم كوردوني. دونك اون فوا كنلقى دو بوين عندهم لي ميم كوردوني، دونك راه كاين ليا بان هاد لي دو بوين راهم كونفوندو، يعني جايه وحده فوق وحده. دونك بهادو بصفه عامه الانواع ديال لي كوردوني. دونك لي كوردوني جيوغرافيك ديجا شفناهم. حاليا غادي نخدمو حنايا على لي كوردوني كارتيزيان، وغادي نشوفو كيفاش غادي نبقاو نلقاو اكس و لي. دونك اما لي كوردوني بولار من بعد غادي نعاودو نهضروا عليهم. دونك حاليا غادي نشوفو لي كوردوني كارتيزيان او لا ريكتانغولار، دونك الكالكول ديال اكس وديال y.